انت اللي كتشوف فيا دابا، انت الوالدة ديالك مازال عايشه، الوالد ديالك مازال عايش، انت كتعز بخير وتفيق بخير، ما كضرك حتى شي حاجة، هذيك راها نعمه، قسما بالله الا نعمه. شتي فاش كتنعس بخير وتفيق بخير وكتفيق على الصباح تتشوف الام ديالك وكتشوف الوالد ديالك، هذيك راه نعمه من عند الله سبحانه وتعالى. شي وحدين راهم فاقدينها وفاقدين الامان في هذه الحياة. انت عندك الوالدين ديالك، اييه هذيك راه نعمه اخو، تهلا لي في ديك الوالدة وتهلا لي في داك الوالد. وبهذه المناسبة لينا الاسم ديال الام ديالو اذا باقا عايشه يكتبها لينا في التعليق، واللي مات حتى هو يكتبها لينا في التعليق، والله يرحمهم اخويا. اللي مات ليه الوالدة ديالو ولا الوالد ديالو الله يرحمهم اخويا، الله يرحمهم والله يصبرك. وسمحوا لي بزاف لا تطرقت لكم لهذا الموضوع بالنسبة للناس اللي ماتوا لهم الوالدين ديالهم، ولكن انا ال message ديالي اللي بغيت نوصل لكم هو ان كلشي برضات الوالدين، قسما بالله خوتي الى كلشي برضات الوالدين. خذوها من عند خوكم السيمو اصيرو، كلشي برضات الوالدين. الا كنتي مرضي الوالدين غتعيش حياتك بخير، والله سبحانه وتعالى غيسر لك في اي حاجة بغاها قلبك. وصلي خليك ديك ميمتك وخليك داك الوالد ديالك والله يسهل عليك.